عليكم، كيف راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين. ومن قبل ما نبداو ما تنسوش الاشتراك في قناتكم بنت الهمه والشعر ليصلكم كل ما هو جديد وحصري. وما زلنا مع زهور طليقة هشام كوك اللي ولات تدير روتينات وتشكر المنتوج اللي ساندها وتشكر متابعيها. شاهدوا الفيديو. سلام زينات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. سمحوا لي عندي بزاف ما بنتش، راكم تعرفوا طيحه ونوضه، لازم الوحدة توقف على روحها وتنوض، وهذا بفضل ربي سبحانه وبفضلكم. والله ما تقدروا تصوروا شحال عاونتوني. شكرا على كل تعليق وعلى كل j'aime وعلى كل كلمة طيبة بعتوها لي. ونشكر تاني بروفيت، الماركة اللي دعمتني بقوة، وبصراحة ماشي كي دعموني بصح المعطر الجو ديالهم رغم بساطة البيت اللي لمني انا ووليدي. بروفيت يحسسكم بالطاقة الايجابية والانتعاش، وزيد فيه بزاف انواع. بروفيت سلي بيناتنا. نهاية الفيديو ما تنسوناش ب j'aime و commentaire والاشتراك في القناة ليصلكم كل ما هو جديد وحصري، ونقول لكم مع السلامة.